شوف شوف يا شيخ السعادة، شوف ها يا شيخ، شوف. لا قوة إلا بالله العلي العظيم. من الصبح الفجر جات تجري للثلج. الله يبارك الله يبارك الثلوج، الله يبارك الله يبارك. ها هاو الثلج يصب ما شاء الله، وطالعين حواسه. هاي السعادة يا شيخ، وبعد نوريك السعادة. هاو السماء دوك تشوف السعادة اللي نجيبوها لك تشوفها يا شيخ. ها هذه هي، عندك الحق. السعادة ما جاتش في الأموال، وجات في الطائرات، وجات في السعادة. هذه هي، ها السعادة. درك هذا الشيخ أنا نصورو لك ومن بعد نجيبو لك الفيديو وتشوف بإذن الله إلى لحقنا بخير على خير. ها رانا في الثلج. أيوا راهي، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. راهي غير هنا مازال ما طلعناش. مازال ها علاه مغلوقة منا ولا؟ ما كاينش منها؟ علاه؟ ها؟ ماشي مغلوقة. نروحها؟ روح. خاف الدور. هاي la glace هو اللي المصيبة. تبع المسموح تاع البلد. لا ولا لا. ها؟ مش تبع الجغرافيا. هذا خفيف. راهي تمخض. من بعد الفرانات على بالك بلي ما نقدروش نفرينو. طلع طلع هكا. بعد ما نقدروش نفرينو عبد الوهاب. ها؟ بعد ما نقدروش نفرينو. واعرة. لا تفريني الدور بيك. لا ماشي غير وحده ولا première. لوحة في ال fossé ونمشي. شيش. ها انا في الثلج. ها انا في la traction avant l'arrière. هذه الخلا ما عرف انا ما عرفناش ما باش تطلع. لا عندك الحق اللي تقول والله ما حبيتها، والله ما حبيت. هذا ما كان ها première وما حبيتش. ها يا واحد قلت لك نخلصوا درك، غير نخلصوا. يا تاع البلاد كيما طلعوش لهنا غير هنا نخلصوا. دير لهم هذيك منا يهبطوا ويمشوا. السلام عليكم. طلعوا هكذا خلاص. يا ادم الله يبارك. انا نشوف الثلج. ها ها كاينه طريق هذا شكون اللي قارا هكذا؟ كون جبتها لهنا نحيتها طريق شي واحد. ها ها خلاص اش جبت من هنا؟ ايه هو كاينه طريق. ما حبيتش تحلق. ها؟ يا هو الفوقه ماشي هنا، الفوقه كي تدخل وتطلع بها. شنو اللي قال لك؟ هو هذا. هذا هو كذا. هو الفوقه هي تمشي بها، لا والله غير ما يتقبضوا ولاديا. كون تشوف كيفاش يروحوا. ال volant frein في الثلج يفريني هكذا يحبس. هذه اللي يفريني. ايه تفريني. لا بالك ما تفرينيش. تفريني. ها ها ولك يا عبد ها قعد في الماء لا نحلبوك. قعد كيما ما تقول ما نحلبوش. ها نكرايه. ها انا في الثلج ومازال طالع هنا ما قدرناش طونوبيل ما بغاش تطلع. غير اللي عنده الموتور مجهد. ها قارينا لتحت. ها الله الله يبارك. ها ها ولا لا اطلع لفوق اطلع. ها ها هكذا ما تقدرش تطلع لي، تقدر هكذا طونوبيل تطلع لي هكذا حرشه سيدي. ها والله غير حرشه. هذا وين حسيته؟ عندي les gants في طونوبيل جيبهم والله. يجوه هات لي روحك normal. جيبهم بعيدة. ها هم الفوقة، تعرف وين راهم؟ شفتهم؟ وين شفتهم؟ الفوقة، الفوق في السدة. اسمع بالعقل تزلش طيب، بالك يطيحوا لك المفاتح. ها والسكر ها ماشي مهروس. وهذه ماشي يقولوا رانا في تيكجدا خويا، تيكجدا ما تقدرش تطلع ولا تهبط. لا تا ولا والو، مزريبه الثليجه ولا مدريبه الثليجه. ها ورانا الله يبارك. ها انا نشوف ترجع. ها ارفد. ها يضرب. الله يبارك. ها بالشريطه. ها وشني ديروا فيديو. ها فيديو صح. اذا كليكيت على الفيديو كليكيت. هو فيديو على بالي. ها بالشريطه تاع الثلج طالعين تحواس. الله يبارك. نحو شوية، نحو شوية كيما قال له. ها وجا طالعين فوقا، طالعين في الثلوج. ها شفت، يقول لك الخوا ما يعرفوش يعيشوا، ما يعرفوش يعيشوا، عايشين هكذاك. ها يا سي، هاي صح. ها اجري يا عبد السامع درك. ها وراه الصغر عبد السامع. شوف احنا وراه صغرنا. ها صغرنا في لساننا دوك نلهثو به. هو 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 هو. ومدين شريطه تاع ثلج ورايحين. ها رايحين نتزحلقوا شوية، نتزحلق كيش يقولوها، نتزحلق ماشي نتزحلقوا. ها هو لا لا تبحلق يا اخو، تبحلق ولا كشي يقول له تبحلق. ها ايه جا هذا يقلع من طريق الثلج كاميو طالع. ايه قلع لهم بالك. شفت راحتنا اللي ما طلعناش طوموبيل، بصح يجي من الفوق. واش خليه؟ لا راح يزيد يلقى الثلج. عطية ارفد، دير له كعبوره، عطية عطية، روح اجري اضربه هكذا جابوه. ما شاء الله. ها هم الجبال مزال جبال فوق، درت شي نكملو طريق معمرة. شاء الله يبارك. ما طاحش نقولو طيحة كافية. في الاخر في الثلج ما شاء الله. ما شاء الله. الله يبارك. الثلج هاي منظر تاع بويرة. مقدرناش نطلعو بالسيارة فوق، بزاف الثلج فوق مقدرناش. يوسف بلايص الله يبارك. والله ما شاء الله، والله ما شاء الله. فوق بزاف الفوق بصح مقدرناش نطلعو. مني جاي السياحة. شوف الله الله يبارك بلادنا. شوف بلادنا، شوف ما شاء الله. تونس ريح. ها ترى بيهبط. شوف شو يهبط ترى. فيضانات جات على الضربة، سمعناها من فوقه. ذاب الثلج. نطلع فوقه. شوف صافي الماء هذا عليا، صافي روح للبراجه. يا واسمو وخرم الشتاء.